السلام عليكم خاوتي، ديروا لنا like، واللي حاب يشترك مرحبا به في القناة تاعنا البسيطة اللي نمدو فيها راينا، سواء نكونوا مخطئين بالك، سواء نكونوا محقين. المهم شوف داك ال titre تاع واحد القناة تعرفوها كاع. Bon، بن شيخ عيينا وحلفت باللي ما نتكلمش عليه، وحبيتو تركسوا الشعب، والحمد لله كل شيء تكشف. هضره تاع شارع هذه، اسمح لي، انا مانيش نشوف فيها رخص. بالون خسرنا، والله ما رخص هذا الرخص. لو كان زعما طبعنا مع اليهود مثلا هذا رخص. شو صار في خوتنا في غزه هو رخص، parce que مصير امها مصيرك تعرف. بصح بالون هذا ماشي رخص، لعبوا كسروا. كيما ربحنا بالك plus tard نربحو، هذا ما كان. C'est bon، c'est pas la ما هو رخص ما والو، كسرنا ballon، c'est bon، تحبستم.